ما عرفتيش شنو تختار، واش ايكونومي واش جيستيون. هاد لا فيديو موجهه ليكم. السلام عليكم، فيديو جديد. كنتمنى تكون احوالكم بخير. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نحاول نوضح لكم شنو هو الفرق بين ايكونومي و جيستيون. واش غادي تختاروا ايكونومي، واش غادي تختاروا جيستيون، على حساب الميولات وعلى حساب الافاق، ولا فاش كيرتاح كل واحد فيكم وفاش باغي يكمل. على بركه الله. بالنسبه للاختيار ديال واش انني نكمل باركور ايكونوميك او لا باركور جيستيون، هنا كيكون في العام الثالث، حيتاش العام الاول والثاني كتقراو دي ماتيير على الجيستيون اي ليكونومي اون جينيرال. من بعد في العام الثالث كيقولوا لكم واش بغيتوا تكملوا باركور جيستيون او لا باركور ايكونومي. اول حاجه خاصكم تعرفوها هي شنو هما المواد اللي كيتقراو في كل باركور، باش هكا تعرفوا واش نتوما مرتاحين لدوك المواد ديال الجيستيون، واش نتوما كتفهموا دوك المواد ديال الجيستيون واصلا كتجيبوا فيهم دي بون نوت او با. في العام الثالث ديال لا ليسانس اللي فيه الاس 5 والاس 6 كيتقراو 5 ماتيير في اس 5 او لا 6 ماتيير في اس 5 باردون، وكيتقراو 4 ماتيير في الاس 6، يعني 6 في الاس 5 و4 في الاس 6 زائد البي اف بروجي دو فان ديتود. الا بغيتو ندوي لكم على كيفاش غادي تخدموا البروجي دو فان ديتود، ولا كيفاش غادي تقادوا داك البروجي دو فان ديتود، قولوها لي في لي كومونتير. بالنسبه لا جيستيون، الباركور جيستيون، الاس 5 كيتقراو فيه الفيسكاليتي، جيستيون فينانسيير، جي ار اش، جيستيون دي ريسورس هيومان، recherche opérationnelle، marketing stratégique، droit des affaires. المهم نوطيو هادشي حيتاش ما غاديش يبان عندكم في الشاشه. من بعد عندنا ليكونومي. بالنسبه ليكونومي كاين عندنا l'histoire de pensée économique, finance publique, comptabilité nationale, gestion financière, GRH, fiscalité. من بعد لي ماتيير اللي كيتقراو في الاي 6 هما 4. بالنسبه للجيستيون كاين الكونترول دو جيستيون، مانجمنت استراتيجيك، استراتيجي اندستريال، ايلودي و البي اف او. هذا كيتعتبر بحال جوج مواد. بالنسبه لليكونومي عندنا ريشيرش اوبيراسيونيل اللي ديجا كاين في الاس 5 ديال الجيستيون، كاين لانفورماتيك ابليكي، كونترول دو جيستيون اللي هو بدوره راه كاين حتى في لا جيستيون، ريلاسيون ايكونوميك انترناسيونال. كما كتلاحظوا انطلاقا غير من النظره ديالنا لهاد المواد كنشوفوا باللي هاد لي ماتيير ديال الجيستيون 80% فيهم براتيك و 20% تيوري. اما بالنسبه للمواد ديال ليكونومي 80% منهم تيوري و 20% منهم براتيك، يعني الانسان ولا الطالب عنده ميول المواد اللي هما براتيك نزيز عليه الحساب، عزيز عليكم الحساب، ديروا لا جيستيون. طالب اللي عنده ميول لا تيوري عزيز عليه لي نوسيون، عزيز عليه داكشي اللي فيه الهضره، احسن ليه يدير ليكونومي. وكاينه واحد الفئه اخرى غادي تقول لي انا ما بغيت لا ايكونومي ولا جيستيون، اشنو غادي نقدر ندير بالدوك ديال ايكونومي اي جيستيون؟ هنا غادي نقول لكم كاين عندكم لو شوا انكم ديروا ليسونس بروفيسيونيل، وكاينه فيها بزاف ديال لي برونش حتى هي. فيها ليسونس بروفيسيونيل في لاسيورونس، ليسونس بروفيسيونيل في الفينانس، كاينه ليسونس بروفيسيونيل تكملوها في لو ان سي جي اللي فيها عاوتاني بزاف ديال لي برونش، وما بينهم كاينه واحد البرونش دويت عليها في لا فيديو بريسيدون، نزلوا غادي تلقاوها في البلاي ليست على سميتو توجيه. في البلاي ليست ديال توجيه غتلقاو كاع دوك ليسونس بروفيسيونيل اللي دويت عليها ديال التوريزم، حتى هي تقدروا ديروها بالدوك ديال ايكونومي اي جيستيون. النظام ديال الدراسه عموما في المغرب هو ال ام دي، يعني ليسونس ماستر دكتوراه، و
اون طونك انا طالب ديال شعبة اقتصاد وتدبير، خصني نعرف هو الاول واش انا بغيت ليسونس نكتفي بليسونس بوحدها ونحبس القرايه. في هذه الحاله انا كننصحكم انكم ديروا جيستيون باركور جيستيون. واش انا ولكن هذا الشيء ما كيعنيش باللي باركور جيستيون ما نقدرش نكمل به ماستر. غير هنا كنقول الا غادي توقفوا دراسه يستحسن في ليسونس يستحسن ديروا جيستيون. يا بغيتو تكملوا ماستر هنا في هذه الحاله سوا جيستيون سوا ايكونومي راه مزيان. غير هو ليكونومي من الاحسن الا غديروا ايكونومي باركور ايكونومي تكملوا ماستر اي باغ لا سويت دكتوراه ان شاء الله. حيت الباركور ايكونومي بالنسبه لي انا بيرسونيلمون انا هكا كنظن باللي راه كيديروا الناس اللي لو بونسي ديالهم هو الدكتوراه، يعني الهدف ديالهم الرئيسي هو يديروا دكتوراه. اما باش انه ندير ايكونومي ونتوقف في الليسونس راه هكا انا كنظن راه شويه صعيبه باش لو مارشي جيستيون سي ميو. غادي نزيد اضافه اخرى، الا كنت عندكم ليسونس وبغيتو تكملوا ماستر عندكم يا تكملوا الماستر في لافاك اللي قريتو فيها ليسونس يا في دي زوترو فاكولتي. كما قلت راه كاين 14 فاكولتي في المغرب تبارك الله. و عندكم دي زوترو شوا، نقدر نقول كاينه لو ان سي جي باسريل اسات واخا كيهزو واحد المومبر اللي هو قليل فاري اونتر 5 et 10% في لي اس7، يعني تكملوا ماستر في لو ان سي جي وتاخذوا دبلوم باك بلس 5 بحال الناس اللي دخلوا في الباك. غير هنا كيكونوا شروط وما بينهم لو ان سي جي كطلب لا مونسيون في الباك ياك، وكطلب 3 ا 4 مونسيون، يعني يكون عندكم 4 لي سيمستر ثلاثه لي سيمستر حتى ل4 نقاط اللي هما طالعين بزاف. هنا كندوي على باسريل تكملوا دبلوم ان سي جي. وكاين اوتر شوا اللي هما ماستر سبيسياليزي. هنا في هذه الحاله الا بغيتو عاوتاني تخدموا بالماستر وتكون عندكم واحد لافونتاج ديال انكم تقبلوا في المارشي ديال واحد 80% ولا 60%، هنا كديروا ماستر سبيسياليزي. وديجا حتى في هنا راه كاين الفرق بين ماستر سبيسياليزي وماستر دو ريشيرش. اللي بغى يشوف لا فيديو راه كاينه في البلاي ليست توجيه. هنا الماستر سبيسياليزي كتكملوا فيه عامين في لو ان سي جي و كيكون يا ايكري ياك يا ايكري اورال في الكونكور يا ايكري بوحدو، ça dépend هذيك لا برونش اللي غادي تدفعوا ليها. j'espère que vous avez aimé la vidéo. غادي نكون وصلنا للنهايه ديالها. كنتمنى تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا معايا. على بروشين.